صباح الخير، قصيدة جديدة ومنشور جديد نسمع سوية. تهون إن شاء الله ومو مستحيلة، تهون إن شاء الله ومو مستحيلة، وتخلص شدة الصارة الطويلة. ما أنخى بشر ويذلني بالضيج، حملي هواي بس الله اللي يشيله. المهم اتعلمت من هاي الدروس، وعرفت هواي من وادم قليلة. شفت هواي عندهم خفة أخلاق رغم جيوبهم كانت ثقيلة. طحت بس ما لقيت إنسان وياي، وأنا اللي يحتاجني أترس شليلة. وصلت المرحلة شفت عتب عيب، شي يفيد ويا وادم مو أصيلة. بعد ما تشلب بوادم يزعلون، اللي يريد يعوفني يكمل جميلة. أنا بنادم من يعوفني إنسان، أنا بنادم من يعوفني إنسان، أجيب من الصبح واحد بديلة، أجيب من الصبح واحد بديلة. شاهين، أتمنى تعجبكم.